التأمل هو حالة ذهنية فطرية أهداها المولى عز وجل للطفل حين يولد مع باقي نوافذ المعرفة وهي الحواس. هو لا يستسلم كما الكبار للبديهيات، بل يمرح مع ذهنه في عالم مفعم بالدهشة والمفاجأة والملاحظة. هناك دوما ما يدعوه للتساؤل. الحين احنا استخرجنا مجموعة كبيرة من المفاهيم من القصة، خلينا نقرأها سوا. هو كان بيستشعر المعاني من قبل ما حتى تجيله حروف، هو بيستشعر المعاني، كان بيسأل أسئلة مرة كبيرة عن البحر، عن النجوم، عن كبر الأشياء وصغر الأشياء ووجودها. فحسينا أنه هو قبل ما يفهم ويعرف كان بيستشعر، ممكن تكون هذه هي بداية الفهم. حين نحرم التساؤل على أنفسنا فإننا نظل سجناء أحكامنا المسبقة وتحيزاتنا القائمة على ما نظن أنه بديهي في هذه الحياة. لكن السؤال، ذلك المصحوب بالقدرة على التعليل والرغبة الحقيقية في الوصول إلى المعنى، فإنه يحفز حواس معينة، تلك الحواس التي نسيناها منذ الطفولة، حواس تبحث عن ما هو مدهش وتنقب عن كل ما هو غير اعتيادي في الأشياء التي ظننا أنها اعتيادية. من حقكم تختاروا أي سؤال وتصوتوا عليه أي عدد من المرات. 4 أسئلة. الحين حنختار طريقة التصويت المفتوح. احنا اخترنا ده السؤال بطريقة هو غير عن الأسئلة الثانية، عشان يعني الأيديا حقته كانت فيه من أول، يعني كده floating around in the air لين ما أحد he picked it up، يعني مسك الفكرة وبعدين he put it to life. كنت بفكر إنه هل الاختراع شيء أصيل؟ لازم يكون شيء أحد ما اخترعه. فطرتنا كبشر نبغى نحسن ونبغى نطور، فدائما احنا حنشوف الأشياء اللي مزعجتنا ولا مضايقتنا ولا ما احنا شايفين إنه هي 100%، وحنطور عليها وحنحسن عليها. أنا أتفق مع مريم إنه كل شيء في الحياة هو تطوير، لأنه إحنا بنطور عشان نوصل لأعلى شيء، لأكثر شيء حيساعدنا. فكرة إنه هل ذا الشيء كان موجود بس إحنا استكشفناه، هذا سؤال صراحة عمره ما جاء في بالي. أتوقع أكيد في إنسان واحد سأل سؤال أوريجينال هو اللي خلى كل الأفكار دي تطلع من وراه. أنا أتفق مع عسيل. أضيف على اللي قالته ليا. أنا ما كنت أتوافق مع عباد. أنا أتفق مع فكرة أحمد. ليس الهدف من الحلقة النقاشية هو إحراز النقاط أو الجدل للجدل أو أنها دردشة عادية، بل الهدف المعلن والذي يعرفه الجميع هو بناء الأفكار بالتعاون مع الجميع، نسميه التعلم المجتمعي. بفكر عن فكرة الكهرباء، وممكن ما تكون مبنية على شيء من قبلها بس مستوحاة من الطبيعة. ما كانت تكتشف قبل عشان ما كنا نقدر نستفيد منها بأي طريقة، عشان ما في الأدوات أو التفكير اللي يخلينا نقدر نسوي دي الفكرة أو نستعملها. ليش يا ترى زمان لما كانت خامات الأرض مليانة كانت الاختراعات قليلة؟ لأنه خلاص اكتشفنا أكثر أشياء، فقدرنا عرفنا إنه نستخدمها وتطورنا. دحين صرنا بنستخدم عناصر ومواد مرة أكتر، ففي النهاية دحين كل ما بنصير أقرب وأقرب لأن ما حننتهي من كل المواد. واحد يفكر عن شيء ويقعد فيها مرة طويل، أنت تتغير. الأسئلة المفاهيمية الكبرى تتطلب منك هذه الوقفة. البحث عن الحقيقة هو الحافز المهم وراء التساؤل، وعلى قدر قيمة السؤال وحجمه ومستوى تجريده على قدر الوقت الذي سيستغرقك للخوض فيه. لا تأخذ الأجوبة على محمل الجد دائما، فالسؤال يبقى وإن فنت إجابته.